السلام عليكم محبين الزراعة. طبعا هذا امامكم مسك الليل، يعني ايش تتوقعون هسه العطر ماله؟ حبه. على شنو العطر ماله؟ جننوا علي. يعني ما شاء الله العطر راح اراويكم هسه. هذا مسك الليل، تدرون بالعطر ماله كله زين. تعدينا وشمينا. لا من برا؟ من برا. لا والله. والله. شوف هسه. خبل. هسه شوف هسه هذا شلون مليان مليان. ليش مليان؟ هسه اقول لكم ليش. خلينا نروح لكم للثاني، العطر بعد ماله اقوى من هذا. الفل اللي هو الرازقي العراقي المتسلق هذاك. طبعا ردينا لو ما ردينا، ليش هيك الكثافة مالته والعطر وهيك الازهار بي؟ ليش؟ تدرون ليش؟ لان مسك الليل، تدرون ليش؟ لان مسك الليل ما يحب الشمس المباشرة، يحب تحت الاشجار. هذا هو السر اللي يخلي الشبوي او مسك الليل يزهر وهو بهالكبر تقريبا. ارتفاعه، الكبر ماله تقريبا ارتفاعه مترين والعرض ماله مترين تقريبا. ها شوف ما شاء الله. طبعا قلنا لكم يزرع تحت الاشجار، الشمس المباشرة تقتله، والعطر ما شاء الله بعد. خبل. خبل علاوي خبل. يو علي. والناس رغته حبايبي.